بدي أنقذني من خلودة الشرير. ما في تغذية مني، ما في. ايش بدنا نعمل فيها هي؟ خلينا نشفها. حتى لنعرف وين اهلها، حتى. يلا خلينا ناخذها على البيت ونشوف وين اهلها بعدين. ماما بناخذها لعنا على البيت وبندير بالنا عليها. امشوا ناخذها على البيت وبعدين بنعرف هي وين اهلها وشو صاير فيها. يبعث لي حمى انا. هذه عم تبكي ما عم تسكت البنت. إيه بدها اكل، بدها شرب، بردانه. بسرعة بسرعة يا عمري، امشي امشي بسرعة ناخذها على البيت. خلوده سبقنا. ايه ايه يا جماعة فوتوا فوتوا. فوت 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 خالد، فوت فوت. يا عمري كلها مي، عطلي حمى. فوتوا فوتوا خلينا ننشفها ونطعميها ونغير لها. رح طالعها لفوق. يا عمري انا. خلوده تعال انا وياك على غرفتك. طيب يلا. امشي امشي خلوده امشي، بعتلي حمى عليها. تعملي مع ال baby هلا؟ رايحة daddy نشف لها وغير لها وطعميها وبعدين نشوف بدنا ندق للشرطة شو بدنا نساوي. ماشي بس خليني أول شيء لبسها خطية. يلا يلا. وبدها تاكل أكيد جوعانة. اطلع خلودة. أنت دير بالك على كوباية إيه؟ لأنه إذا إجى معي رح يجنني. خلودة حتى على مهلك على التخت. يا عمري يا ربي يا خلودة عم تبكي كثير، شو بدنا نعمل؟ والله مالي عرفان. خلينا أول شيء نغير لها ثيابها وننشف لها شعرها، ماشي؟ اتفقنا. يا ربي بس شو بدي لبسها؟ والله ما بعرف. شو بدنا نعمل أول شيء؟ ماما نغير لها ثيابها مبلولة. طيب يلا شلحها لشوف لها ثياب من عند كموتة. يلا ماما. لك أنت ليش لحقتني؟ اجيت ساعدكن يا مامي، اعطيها من ثيابي بيجوا على قدها. ماشي خلودة يلا يلا شلحها يا لحتى اجيب لها ثياب. طب بدنا نجيب لها حفوضات، كوميت حفوضته أكبر. خلينا نجربها. ما بعرف رح نجرب. ماما حفوضاتي بالخزانة. ماشي كموتة رح اعطيها حفوضة من عندك. هاي الحفوضات ما بعرف إذا حتفوت عليها بس رح جرب. لا تبكي يا عمري يا baby، لا تبكي. جبت لها حفوضة منيحة ماشي حالها صح؟ كتير كبيرة، بتوصل لعند رقبتها ماما. بس اتركها تقلع على عينها. لا لا ماما أنا بس عم شوف عيونها. يا عمري أنا. اشلحي اشلحي طلع لي إياها. يا ماما الفوطة كتير كبيرة عليها. لك معلش أحسن من بلا لبين ما نظبط لها لبس صح؟ ايه ندبر حالنا فيها. يا حمى أنا يا عمري أنا. يلا منيحة منيحة أحسن ما تعمل تحتها. خلودة بدنا نشوف لها لبس من عند كوميت، شو رأيكم؟ لازم والله. اللبس تبع كوميت كله كبير. ماما ثيابي كتير كبيرة عليها، تعالي ننشف لها الأفرول تبعها ونرجع نلبسها إياها. والله معه حق يا كموتة، تعال نلبسه هي خلودة، تعال نشف لها إياها. شلون ننشفه؟ حزير شو الدنيا كتير شوب، حطه على البرندة علقه لبين ما نسشور لها شعراتها بيكون نشف. تعال يا أولاد البنت عم تبكي، يلا تعالوا. هذا المنشر انشر لها يالا هذا هلا بينشف لبين ما تكون سشورت لها شعرها. تعا تعا كوميت تعا، الدنيا جوا شو برا شو. فوت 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 خلودة لقيتها، حطه حطه بالحيط. يي الحمد لله يا اولاد البنوتة صارت بلشت تضحك شوي. السشوار صار جاهز ماما. شغله هيك. تعا يلا ساوي لها شعراتها خلودة يا عمري، انا ساوي لها شعراتها. يا حرام يا baby شو عم بيصير فيكي، الله يعينك. يلا خلودة يلا. عم اهلك عم اهلك عليها يا عمري انا. بدنا نعمل لها ببرونه. يا الله الببرونه تبعكم هي، مين بيعرف وينها؟ ماما ببرونتي انا مخبيها ومتذكر وينها، يلا رايح اجيب لك اياها. ماما بتذكر ضلت ببريطانيا. لا لا ليك عم بيقول مخبيها، روح جيب الببرونه تبعكم هيك لحتى نحط لها فيها حليب، روح جيبها. يلا ماما رايح، ان شاء الله لاقيها يا رب. كوميت جيب الببرونه، ما رح اترك البنوته انا لحالها مع خلوده. شو خلوده؟ نشفوا شعراتها؟ ايه ماما نشفوا. شو صار مع كوميت؟ ماما لقيت الببرونه وجبت لك لحاية. لك ان شاء الله بتقبرني. ايه لك يقبرني الفهمان. ماما انا بدي احط لها اللحاية. طيب يلا استنى حد خلينا نشوف لها شعراتها. ماما شوفي حطيت لها اياها. يا عمري انا. ما عم يعرف يحط. لك خنقتوها وانتم عم تحطوا لها اياها. بدي رضع ماما. لك فاضية لاني ببرانة. لا اله الا الله. كمية فاضية. مرة رايح عبيها حليب. عبيها حليب، ايه خلينا نرضعها يلا. ما كان يجي اخوك. يلا يا خلودة، شو صار بالببرونة؟ ماما امشي نشوف شو صار مع خلودة. تعال هات الهي، حطها هون. ماما الله يرضى عليك، هي baby الله يرضى عليك، خليها هون نروح نجيب لها حليب ونجي. يا ماما ما فيك تاخذها، هي baby بيصير لها شيء. لا ماما ما بيصير لها شيء، انا حاملها منيح، هي اختي لإلي هي. لك ماما، لك هي baby هلبتوها، هاتها اعطيني اياها الله يرضى عليك. لا كوميت اعطيني اياها ماما، هلا بتموتها. لا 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 يا عمري انا. هيك هيك كبلها لهيدا ولا نوتي. يا عمري لا تزعلي يا عمري. ته ته رح خليكي هون لبين ما اروح اجيب لك الحليب، ماشي؟ تضغطي يا عمري انا. شو صار معك؟ ما خلصت الببرونة؟ يلا ليكني عم عبي لها حليب. البنت نطف قلبها من البكي. شو صار معك؟ ماما رح احط لها من هذا الحليب. يلا حط لها، حط لها حليب. شو صار معك خلودة؟ يلا عبي لها اياها. خالد انت كيف بده يصير عندك اخت وانت هيك عم تعمل؟ اسمع كيف هيك؟ يلا امسحي الحليبات نروح نرضعها يا بيبي. هي لل baby مو لإلك، تعال هون يلا يلا امشي نرضع ال baby، امشي خلودة. لا قوة الا بالله، الله يكبرك. هي لل baby، تعال كوميت يلا نروح نرضع ال baby، يلا تعال تعال نعطي ال baby. يلا اطلعوا اطلعوا نرضع ال baby يلا. شوفي وين ال baby. يا عمري انا شو جابها لهون هي؟ كانت رح توقع ماما. يا الله بعتلي حمى، شلون عم تبكي؟ بعتلي حمى. تعالوا يا اولاد تعالوا نرضعها يلا. تعالوا كوميت تعالوا تعالوا يلا تعالوا نرضعها يلا. يلا يا اولاد ديروا بالكم عليها، يلا كوميت رضعها، يلا ماما رضعها. خالد خليه هو يرضعها هلا، بعد ما هو يخلص انت بترضعها. ارضعي يا عمري ارضعي، الله يحميكي. كوميت مو بتمها، حطها بتمها. لا حول ولا هون كوكي، هون تمها هون. ايوه يلا حط لها رضعها، يلا رضعها رضعها. هي كوميت، هات هات هات. يا اولاد لا تتخانقوا. استغفر الله، خليني اقوم لبسها وقلعكم لبرا ونيم البنت خطيه. يعني حق عليكم الحق على مين، خليكم تساعدوني. قال إيه الحمد لله نشف. ما يطلع لبرا وهات ال baby. لا ما في، هي اختي ما في تغذية مني، ما في. روحي انت لبرا. هاي ما في ما في، انا لك انا بدي رضعها، انت ما بتعرف ترضعها. هات كوميت، هات لهون، هات هات ال baby. Daddy هات، هذا ابنك رح يموتها للبنت. روح لعند ابوك يلا. يا عمري انا تعي رح لبسك انا هلا ورضعك. عمري خليني لبسك. جننوها جننوها، قال بدي اجيب لهم اخت، قال والله بالاحلام. تعالي خليني احطك سطحك ورضعك، قتلي حمى عليكي. تعي يا عمري انا صحتين وهنا. شربت حليب وشبعت. خليها تنام هلا واطفي عليها الضوء ونروح نشوف شو بدنا نعمل فيها. تغطي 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 تغطي، اطفي الضوء عليها. هي حط لها اياها هون. خليني اطفي الضوء. تصبحي على خير يا عمري. يا ربي دخيلك، خليني اشوف انا ودادي كيف بدنا نحل هذا الموضوع. جننوها جننوها يا حرام لل baby، جننوها. نامت، نيمتها، ذهب قلبها قد ما بكيت. انا برايي لازم نحكي مع الشرطة بقى. طب يلا دق للشرطة دادي، دق للشرطة. لا تدقوا للشرطة، الله يخليكم، ما بدي اياهم ياخذوا اختي. خلصوا. ايه اخي، لقينا بنت، ايه كانت بالمسبح بعرباية محطوطة وما كان في معها حدا. طيب يعني هلا انتو ما لاحظتوا اي مع شي ورقة تدل على اسمها؟ ما في شيء، ما في شيء يا اخي والله. الله يخليك، اذا في مجال شو اعمل انا؟ اجي اجيب لكم اياها ولا تجوا لعنا ولا شو نساوي؟ ما بعرف يا اخي، فيكن تحلوا عنكن لبين ما نحنا ندور نعمل تحرياتنا. اي خلص، موجودة هي البنت عنا، نحن هون، ورقمي هذا صار عندكم، اي شيء صار دغري دقوا لي اذا حدا سأل عنا. خلص اخي ماشي، معنا هاك نحن رح نروح على المنطقة ونشوف اذا في حدا بيعرفها ونرد لكم خبر. طيب يسلموا يسلموا، يلا bye bye. شو دادي؟ خلص هلا هن بدقوا لنا اول ما يلاقوا اهلها. يا عمري حتضل عنا مو لبين ما يلاقوا اهلها. اليوم وبكره بس maximum، يعني يومين يعني. يا اولاد البنت نايمة، ما بتطلعوا بتضايقوها هلا، فهمانين؟ خطي اتركوها نايمة. ايه قوم دادي نعملنا لقمة اكل، قوم. يلا نعمل غدا خطي، ما لنا اكلين. ايه والله. جوعنا بعد السباحة. خليني استغل الفرصة انه مامي ودادي بالمطبخ مشغولين وروح شوف اختي الجديدة، حرام نايمة لحالها، لازم اطمن عليها، اكيد هي بتلعب بس هي مامي خلتها تنام. يا عمري يا اختي قومي تعالي نلعب، تعالي. الله يحميك يا اختي، انت اختي حبيبتي. امشي نروح نتفرج على التلفزيون. يا حط لك مسلسل كتير حلو على التلفزيون. شو بدنا نعمل اكل لهالولاد؟ يا ربي شو نساوي شو نساوي؟ تسطحي يا عمري على ايدي، تسطحي توبشيني، انا رح دير بالي عليكي على طول. اعطيني بوسه. نوا. كوميت ما بصير هيك تحمل ال baby، هيك بتخنقها. هات لشوف. اعطيني اياها خلودة، هي اختي، اعطيني اياها. ما في تاخدك كوميت، هي اختي مو بس اختك، فهمان؟ لا خلودة مو فهمان، يلا اعطيني اياها، هي اختي كمان. ايه روح من وشي، والله ما بتعرف ماما انك فيقتها لحتى تدقك قتلة، قالت لنا لا تقربوا عليها هي نايمة. ماشي الحال يا خلودة، والله انا رح بطل حبك، والله لا اضربك بالمخدة. بدك تضربني؟ ايه خد. بدنا نغدي نعشي هالولاد قصدي. والله ما بعرف. لا اله الا شو بك يا بابا، شو بك؟ شو بك كمودة؟ ما بدي حمى. ليش هيك وشك مثل النواري؟ هذا خلودة أخذ أختي. يا علينا، لا تقلي عم يتخانقوا على البيبي. صح صح صح. استغفر الله العظيم. لا. ليه؟ خلودة ما بصير ماما تتخانقوا على البيبي. بدي صغيرة حرام. ما بعرف لا سمح الله هلا بصير لها شيء. احملها منيح، احملها منيح، بتطق لها راسها. ماما أنا حاملة كتير منيح، حتى شوفي كيف قاعدة ومبسوطة عم تضحك. عمري كيف عم تضحك. خلص خلودة يلا عانقة عانقة. دادي ما بصير يتخانقوا عليها لا سمح الله، بيروحوا لها ايدها ولا رجلها. يلا صار دوري أحملها، يلا حملوني إياها. دادي حملها يا اعطيها. عود مو بس اختك، هي اخته لبين ما اهلها يلاقوها. يلا معلش معلش، يلا اعطيني بس شوي. قعدوا قعدوا دادي لكميت. لك ما احلاها. تعالي يا عمري تعالي، انت اختي وحبيبتي، انا رح دير بالي عليكي. اعطيني اياها كوميت. بعد عني خلودة، بعد عني. اي لك اي. بابا شوي معلش بس بابا. دادي لاقي لي حل، ما بصير بدك تروح من بين ايدينا. بابا بس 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 انت ويا هذا لهون بس. معلش معلش نعطيها لماما، معلش نعطيها لماما. خلص اترك له اياها، طيب اترك له اياها. بابا بدك لازم ماما تغير لها وتطعميها. اعطيني بدي رضعها حليب، الله يرضى عليك. ما حدا حياخدها. علي علي please. لك كيف كابشها؟ يا بابا بس علي بس. عليك خلص اتركها ماما. بدي اياها. انا ما اتركه. اعطيني اياها. لا الك لا لا له، اعطيني اياها لشوف. اعطيني اياها بابا، شوي شوي بتضايقها هيك. يا عمري انا، يا عمري. شفتوا كيف عم تبكي البيبي؟ كله بسببهم. بابا خلص شوي شوي عليك. طب اسمعوا، صلوا على النبي، صلوا على النبي. خو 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 كده كده. لا لا خلص اهدى. بس خالد بس خلص. خو خو بابا بس شوي خلص. قوم كميت، قوم على غرفتك، خد خدها. بابا خدها. اعملها منيحة. روح روح على روح روح اهرب، روح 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 خدها، روح. لا اله الا الله، روح خبيها، روح خبيها. اعطيني اياها كوميت، اعطيني اياها احسن لك. ها دادي انقذني من خلودة الشرير، انقذني، عم يخرنشني. اي لك هذا من ايدك. ما في حدا يقرب على اختي. لك على مهلك، قوم توقع من على الدرج انت وياها، على مهلك يا حبيبي. شو بدنا نعمل دادي؟ وين راح؟ روح الحقه. تعالي يا عمري لدير بالي عليكي. كوميت يا عمري، قوم لعند اخوك بركي بيعطيك اياها وبتسطح معه، اكيد هو هلا متسطح معه ونايم بتخته معه. والله ما بيصير، لازم ما ياخذوها لا هو ولا ها، لا سمح الله بيعملوا لها شيء قصة، يكسروا لها ايدها كذا. شو بيعرفني، شافوها وما صدقوا. يلا معلش سلام. معك حق والله، لازم اخذها منهم صح؟ لكن غيري لها، شوفي شو بدها، شو قصص. تعالي نامي بغرفتي رح تنبسطي كتير فيها. يلا تنام يلا تنام، لذبح لك طير الحمام، روح يا حمام ما تصدق، بضحك على البيبي لينام. يوبشني انا اختي حبيبتي، تعالي نامي يلا. وينك يا خلود؟ كأني سمعان صوت كوميت، اكيد جاي وبده ياخدها مني، ما رح اسمح له، انا بفرجيه. وينك يا خلودة؟ وينك؟ يلا انا جاي اخذ البيبي منك. والله ليكو جاي، حذرت. والله لحتى ورجيك يا خلودة، ما رح خليك تتهنى باختي، هي اختي الي كمان مو بس اختك، فهمان؟ اطلع من غرفتي كوميت احسن لك. ها طيب خلودة بس خليني ربعها. لا والله ما حذرت، ما رح اعطيك اياها. انا بس بدي ربعها خلودة، الله يخليك، شوف جبت لها الببرونة معي. لا ما فيك ترضعها، هي اختي لإلي، هي ما اختك. لا خلودة هي اختي الي كمان، مو بس اختك، فهمان؟ نشوف الاولاد دادي، ما بيصير اتركهم مع البيبي لحالهم. ما قلت لك هيك لازم. خايفة يروحوا يتخانقوا مرة ثانية. لا بسرعة بسرعة شوفيهم. يلا يلا. خلودة اعطيني اياها، بدي احط لها اللهاية، اعطيني اياها. لا كوميت هلا بتختنق، بعدين اللهاية وسخة، بعد ايدك، بعد ايدك عم اقول اترك اختي. كوميت رح اقول لك لا. الحمد لله الحمد لله. والله لفرج انت وياه، انت وياه يلي بيقرب عليها من هون ورايح لشل عيونه. دادي هي انت بدنا نلاقوها اهلا للبنت. خلص خلينا ناخذها للشرطة. وليه قمتي؟ خلص يلا يلا نحن بدنا نوديها. ايه ضبي لك هذا، يلا بسرعة يلا، ما عاد تقعد ولا دقيقة معكم بالبيت. يا ربي. والله ما بقى اعمل لها شيء، الله يخليك لا توديها. شو عم اقول لك انا؟ خلينا نخلص، ما بصير، هي امانة. يا ربي. طيب دادي ماشي. لا ترجعوها، الله يخليكم لا ترجعوها، هي اختي. كيف بدنا نرجعها؟ الاولاد تعودوا عليها. عمري انا اسفة، انا اسفة اني بدي رجعك، بس الاولاد حيموتوني. يلا انا ما بحبكم، انا بدي اختي، يلا لا ترجعوها.